Say it like that. If I hate you, then find someone new. سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير الحمد لله. وصلنا لمراكش، شوفوا منظر زوين، ممر النخيل. منظر هنا ديال بحال الشكل ديال الواحات. المهم تنقربوا عاوتاني وغنوريكم. سبحان الله، عندهم هنا مراكش الحمراء عندهم لون موحد. هانتوما البنات، اختكم الصغرى 40 عام ما جيت لمراكش، سبحان الله العظيم. طالبين التسليم صحاب مراكش، غزاله صراحة. ما كاين الصهد، البرد، واخا كنا دايرين ال clim طفيناها دابا وحلينا الشرجم، البرد مهويه القضية. شحال في الساعة دابا الدراري؟ 10. خرجنا مع 6 لا ربع من الدار. زوينة فنه، عجباتني، غير هي خلعتني بنتي، قالت لي ماما كيكونوا الحناش، قلت لها الله يحفظنا منهم. ايوا هي هذه مراكش، كنوري هذا الشيء الناس اللي ما عارفينش مراكش، اللي عمرهم ما جاو ليها. ومرحبا بينا عند الناس ديال مراكش. ها انت، ها زوينة فنه. راه هذا ال PC اللي دابا نصورو، صورت غير شوية، درت فيديو. الا بغيتي تدخلي ليه الحمامات، ثلاثة الحمامات. هانتي هذا تا هو كيخرج la piscine. هانتي هذا فيه البانيو، فيه هي زوينة، ولكن ال réseau مشكل الشي. فيه الحمام وهذا بانيو. جاو يجيبوني الحوايج عزيز وزكريا. غادي نخرج نتقدى. كوزينه هي فنه، فيها جوج صالونات. شوف خديجة قالت لك عيات. فيها هاد salle à manger وهذيك ديال برا، فيها هاد الحمام، فيها هذاك فيه جوج ناموسيات، هاد دخلة الباب. الكوزينة زوينة حتى هي فنه. عرفتي خالتك الزهرة داكشي اللي جابت معاها، باقي ما عندي والو، الخضرة ولا شي. الكوزينة كاينه حاجة وحده اللي ما كايناش، ماكينة الصابون. كاينه، قلت لها ما عرفتش ديري هادي ديال المواعن، انا ما عرفتش نمسها ليهم، ماشي باش كتغسلي المواعن. ايوا هادشي اللي كاين، ما كايناش قصريه، كاين غير بانيوات وكاين تفصيل كبير. ايوا هادشي اللي كاين دابا حاليا. هانتوما البنات، هي الدخلة ديال ال petite villa وغزاله، عجبتني انا ما نكذبش عليك، بحال وحدين في الشمال. نمره 60 ديال القرض الفلاحي. غنبدا معكم من هنا مع الدخلة ديال الباب. كاين واحد حيت حطيت شي تخربيق باقي ما كملتش، كاين فيه هذا هنا بحال هكا تحطي فيه اللي عجبك، الصبيبطات اي حاجة. حداه la cuisine غزاله البنات، عجباتني. تليليجه ها هي حتى هي درت فيها داكشي الصلاح، باقي ما تنخرجوا نتقداو. البوطه، الفران، هنا كاينه الكوكوط، الطبيسلات. المهم داكشي اللي كيكون راه معروف هنا، الكيسان ديال العصير ديال المناضه. حتى انا جبت شي حاجة ديالي حطيتها هنا، غير الطاسات ديالي اللي جبت خاويين ما كيكونوش عندهم، سبحان الله ما عندهمش اصلا. هذه ديال الحريره، les tasses ديال القهوة، سمحوا لي على هاد الشعه. هنا لافابو، حاشاكم هنايا كيكون هكا سطل ديال الزبل، وهادو لا بغيتي ديري كسكسو لا بغيتي. راه جات السيدة دخلت معانا قالت لك هادشي نقي خلاص. هنا مجوره بحال هكا شي حاجة ديالهم وشي حاجة بالطبع ديالي. انا كنجيب معايا الاقامة ديالي، هادشي كله ديالي جبتو. ايوا هنا كيكونوا مجوره بحال هكا. كاينه la machine à laver ديال باش تغسلي المعينات، ها هي راه وراتني كيفاش ندير. هنا كاين هادو البرارد، انا جبت ديالي ما نكذبش عليكم، هذا وهذا. ما هنا كيكونوا شوية صافي هادشي بحال هكا. هذيك ديال الا بغيتي ديري شي حوته ولا شي حاجة، هي بحال هكا الشبيكات وداكشي. هادي راه الطرموس ديالنا ديال الماء. خلاص جبت معايا السكر واتاي ديالي. هادي الكوزينة هنا راه فيها هادي فين كتصبني، فيها واحد الصوت ديال وبارد. والله الا قال لك مراكش سخون بارد. هانتوما هذا المجمر اللي بغيتي تشوي، قالتها لينا نيت السيدة. هذه النشاره زوينة عجباتني، ديال واحد المرة فين كنا مشينا خديجة. هذه الشبيكه ديال الخضرة وصافي. هذه هي الكوزينة. حدا الكوزينة كنجيو كاين واحد بيت النعاس بحال هكا غزال، كاين فيه حمام ها هو بحال هكا. زوين، داكشي منظم. هانتوما حمام عادي. انا واخا كنسافر كنطفي الضو، ما نخليش الضو. خديجة تطفي ماما. هنايا بيت النعاس بحال قلتي ديال الوليدات، فيه المجوره ديال، هانتوما بحال هكا، فيه هادو بحال هكا، زوين، عجباتني. جريدة انا نوريكم الشرجم. الله يا رب الله، منظر زوين. ملي كنخرجوا من هنا كاين دوش هنايا، ها هو حطيت فيه بعدا شي حاجة ديالي، باقي غير الفوطات راه مشاو يجيبوا الحوايج. هنا كاين صالون salle à manger بحال هكا، كاين هاد الصالون غزاله زوينة، وكاين هذاك الصالون هنا على حساب دايرين على حساب الثلج. هنا ال cheminée، التلفازه، كاينه هاد salle à manger الا بغيتي تاكلي هنايا. ايوا كاينه هاد الجريدة هادي بحال هكا زوينة بزاف، راه la piscine. دابا نديكم نصور لكم، ما جانيش شي صهد، ما نكذبش عليكم ماشي شي صهد، تنشم هذا واش اليازير، منظر زوين فنه. هانتوما هذا بيت النعاس، حنا ندخلوا لبيت النعاس، غنوريكم الماريو بعدا اللي فيه، حطيت فيه شي حاجة. هانتوما الصيكه اللي خويت فيه الحمام، normalement فيه جوج حمامات، ها هو بحال هكا هنا، وفيه هنا بانيو، حمام على شكل بانيو، ها هو زويون. وهنا عاوتاني حاشاكم عزكم الله، هنا الطواليت وحمام عادي، ها هو. قلت لها جيبي لي السطل يكون نقي، قالت لي ها هو. هنا كاين بيت النعاس هو هذا، سمحوا لي على هاد الروينه بحال هكا. وكاين ها حنا استفنا حويجاتنا، ومنه هنا عاوتاني كتخرجي للجريده. شي منظر زوين عجباتني، دابا نصور لكم.